Assalamu alaikum azulfillah wa matahallid. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. جيت ندير لخوتي لا فيديو اليوم هادية نهضروا على ان سوجي يعني اللي هضرت لكم ديجا عليها يا دي سا ديجا ان بون مومون عندها يعني مده ملي قصرنا على هذا السوجي هذا و كما يقول لكم c'est très très important. Un sujet très important parce que tout simplement يعني شخصيا كإنسان يعني كما يقول لكم يعرف الصناعة شخصيا كإنسان كانت عنده يعني كانت عنده شركة يعني اللي أسستها يعني في أوروبا خدمت كما يقول لكم ترانسفرونتاليير خدمت في شحال من بلاد أوروبية. J'estime que يعني mes connaissances شخصيا في الصناعة وفي البيزنس نقدروا نقولوا sont d'un niveau très acceptable très acceptable باش ما نقولش حاجة واحدة أخرى. دونك هذا السوجي هذا كما قريتو في لو تيتر الهيمنة الإماراتية في الجزائر يعني كما يقول لكم دو بار ديكسكلاماسيون يعني نقطة تعجب ou un point d'interrogation gigantesque كما يقول لكم علامة استجواب كبيرة جدا. قبل ما نتطرق للسوجي هذا عندي جوست اون بوتيت انترلود قبل ما نتطرق له بارابور لي فيديو اللي درتهم و اون فيديو اللي كنت نهضر على يعني لا برودكسيون تاع الانتاج تاع الكهرباء وشنو هما les moyens les plus efficaces ou les plus utilisés en général ودققت لكم على الجزائر يعني الطريقه اللي تنتج بها الكهرباء باش تفهموا يعني لا ترانزيسيون انرجيتيك هذه وين راهي لي زونجو و لا ديفيكولتي كما يقول لكم دو باسي اوتر les énergies non renouvelables. D'accord, les énergies non renouvelables. مازال نزيد نتعمق باسكو ما هضرناش على الفولي ايكونوميك. مازال ما هضرناش على الفولي ايكونوميك تاع هذا الشيء هذايا. ان شاء الله ندير لكم اون فيديو اون افال وين نقصروا على هذه النقطه هذه. J'ai eu quelques remarques. واحد لابوني قال لي نسيت لا جيوتيرمي effectivement j'ai oublié de citer la géothermie اللي عندنا بوتونسيال كبير في بلادنا وهذه تقعد une énergie renouvelable à un certain niveau mais renouvelable. واحد لابوني واحد اخر كيف يعني دخل لي في العمقات نتاع لا تكنولوجي en général surtout تاع les turbines parce qu'il doit être je pense يعني كيما يقول لكم اكسبير اون توربين ولا خدم في الدومين هذايا ومن بعد ما فهمتش صرات سوء تفاهم بينه وبينه ومن بعد جو لوي ريبوندو وصرات سوء تفاهم والحاله ولات يعني كيما يقول لكم on a trouvé un terrain d'entente à la fin. يعني اون جينيرال حببنا كي ندير لكم سوجي يهضر على التكنولوجيا ولا اون تكنولوجي اون بارتيكولير كو سوا الغاز الصخري ولا المحروقات ولا لا تكنولوجيا اون جينيرال نسي نسامبليفي خاوتنا صدير الناس اللي قرات هذا الدومين وتميتريزي هذا الدومين وعندها دو او نيفو في هذا الدومين الله يسجيكم si vous pouvez confirmer mes dires vous dites exactement dans l'ensemble c'est bien ولا اسكت ou l'intérêt si tu veux l'intérêt d'un certain niveau tu me dis par exemple tu te trompes mais chez Harida c'est comme ça ou là ne me pousse pas à rentrer dans les détails tu me cites les non les turbines ou là les moteurs ou là manche عارف انايا les panneaux solaires ماشي هكذا ما تنوصل ما ندخلوش في الديتاي باسكو الناس ماشي كاع الناس تخدم في الدومين تكنولوجيك وماشي كاع الناس تخدم في الصناعه كاين ناس تخدم في التقصير كاين الخدمه تاعها البناء كاين الخدمه تاعو التعليم كل واحد يعني الدومين تاعو كما يقول لكم اللي يخدم الحرفه تاع اليدين كاين اللي يخدم الفلاحه كاين يا مانت دومين لو دومين اندستريال ولا تكنولوجي اون جينيرال يعني في بارتي de cette chaîne de compétences اللي تكزيستي dans un pays. داكو ما كان لا ندخلوا في الديتاي ما نقدرش ندخل لكم في الديتاي لو كان نهضر لكم انا مثلا نعطيكم شخصيا كي عاودت جي ريكومونسي ا فير دي فيديو سور الكاج دو سيت واحد لابوني كتبت لي قالت لي وي اون فو الديتاي يعني تو الموند بار دو ميم سوجي. دوك انا لو كان نكسبليكي لك اختي نكسبليكي لك نقول لك اكزاكتومون لي سولفون لي ليسيف يعني لا كومبوزيسيون تاعهم بالضبط. داكور
Donc نهضر لكم على admettons les tétrachlorures. نهضر لكم على هذوك les billes en plastique, c'est-à-dire les ions تاعهم les radicaux, les ions ولا les cations تاعهم. Comment que ça se passe؟ يعني كيفاش يديروا باش يستقطبوا الاملاح يعاودوا يطلقوهم؟ comment les régénérer؟ يعني لو كان ندخل لكم في هذا كيما يقول لكم la chaîne complexe, à un moment donné هاد لا فيديو بالك تشوفوها 10 minutes ما تقولوش واش يهضر هذا مانيش عارفه يعني بارل دو لونغاج باربار يعني الناس اللي ما قراتش الكيمياء ما تفهموش يزابيرو يشوفوا حاجه واحده اخرى لازم نسامبليفيو الخاوتنا باش يفهموا داكور باش يفهموا schématiquement ou en général c'est-à-dire لو كان تفهم السوجي à peu près qu'est-ce qui se trimballe c'est bon الحمد لله انا يجيني انسان خبير كبير في الاقتصاد يعطيني des explications هكذا يدير لي c'est ce qu'on appelle يعني كيما يقول لكم ان شيما جينيرال هكذا ولا ان شيما بلوك يكسبليكي لي يقول لي نو هذه النقطه تعطي هذه النقطه هذا القرض يجيب هذا القرض منا يمفي دي بلوك هكذا دون ان تابلو نقدر نفهم بصح كون يدخل لي في الديتاي تاع الدومين تاعو كي لي شيفر و لو دومين بانكير فينونسيي ولا ليكسشانج ولا الحوايج من هذا القبيل نبلوكي نحبس ا مومون دوني نحبس داكور دونك اليوم ندخلوا في السوجي تاعنا نسيي ما نطولش عليكم السوجي تاعنا اليوم تاع domination émirati في بلادنا نهار اللي درت لي فيديو هذوك يا مومون لي زابوني يشفاو كاين الناس هذوك الباديسيين كيما يقول لكم الباديسيين النوفمبريين سوا ديزون لي ناسيوناليست هذوما اللي خرجوا جدد وهاد لي باتريوت جدد هذوما دو نوفيل جينيراسيون قالوا لي نو تو كوني ريان و سي نورمال كو l'Algérie راحت الامارات في هذا الدومين باسكو ils ont essayé de trouver des justifications ou des justificatifs ou justifier l'injustifiable ما تقدرش تقنعني سي با بوسيبل مستحيل نقنع سي امبوسيبل ما تقدرش تفهمني وعلاه باسكو شخصيا خدمت في التجاره وخدمت في كيما يقول لكم في التجاره يعني في لي بريستاسيون دو سيرفيس c'est-à-dire انا شخصيا كنت وسيط قدمت كما يقول لكم دي سيرفيس بين شركه وشركه وبين متعامل ومتعامل كومون كسا سباس البيزنس لي باس تاعو ساهلين اون جينيرال ساهلين وصعاب واش يدوموندي لك ان دي بيليي تاع البيزنس يعني لي دو بيليي برينسيبو وشنو هما c'est-à-dire نتايا عندك ليدي تو سي فير عندك ليدي هذيك لازم ديفلوبيها وعندك ان سافوار فير في الدومين هذاك c'est-à-dire خدمت في هذاك الدومين وعندك خبره ولا قريت في هذاك الدومين tu sais faire هذاك المطلوب c'est-à-dire انا نقول لك خدم لي كاس كيما هذا انت تقول لي ايكوت انايا هذا الدومين تاعي لا سيراميك خدمت فيها وخدمت في الاندستري ونعرفها كاع دو فون طون كومبل بصح ما عنديش تمويل باش ندير شركه تاع سيراميك داكوغ دونك هذا انت دون سو كات فيغور واش دير تحوس على انسان اللي ان انفستيسور حب يمولك ودير معاه شراكه انت بخدمتك طون اكسبرتيز وهو بدراهم ولا تلقاو دي فوا انسان عنده دراهم عنده دي فون سي سكون ابل ان انفستيسور كيما يقول لكم يعني دو انفستيسمون سيك انسان هذا عنده دراهم يروح يفي دي فورم يدير دي صالون يبوج ا غوش ا دوات يفي جوي سون كارني دادريس باش يلقى دي جون كي ساف فير دون دي دومين بروميتور يجي يقولوا له بلي يجي انسان يقول له اسمعنا حبيبنا انت عندك دراهم انايا نعرف نخدم كيسان كيما هادوما الاخر اكسبليكي له ليدي منا يقول له عجبتني ومنا شحال البوتونسيال ايزيتودي اونصومبل يروحوا يشوفوا ان كونطابل ولا ان بونكي منا طاك يقصروا شيفر سي سي كونكليون يديروا شراكه هذا جو بريسيز دون لو كا او عندك لو سافوار فير مي ما عندكش دراهم ولا عندك دراهم وما عندكش لو سافوار فير كاين ان كا وين تلقى انسان عنده لي دو c'est-à-dire يسي فير ولقى التمويل كسا سوا من بنك ولقى التمويل شخصي تاعو ولا مقربين دي فوا يقدر واحد من العائله تاعك يعاونك ولا 5 6 من لا فامي يعني يتبعوك دايرين فيك ثقه يقول لك الواحد يعطيك اون سوم ويعاونوك يلونسيوك دونك هذا هو هذوما لي باز يعني بروميير تاع الانفستيسمون ومن بعد تدخل فيها البيزنس بلون ليتود دو مارشي هذاك الشيء هذاك من بعد حنا نهضروا على لي باز حنا الجزائر عندنا des c'est ce qu'on appelle des anomalies كيما يقولوا d'investissement
ودي زانومالي فينونسيير اللي ما فهمتهمش. انا حبيت سييت شخص صدقوني يعني كروي مو سييت ولا جيت فيت توربيني مون سيرفو بالك 90% باش نفهم وعلاش. سييت نبحث في انترنت، سييت نبحث باسكو عندنا كو انترنت مالوغوزمون صح ما نديوهش. شكون رجل سياسي جزائري اللي يخدم في هاد لا بيريود سي لا ديرنيير ديسيني فا اوزي اكسبليكي لو بوركوا دو كومون وعلى الجزائر راحت الاماراتيين. ما كاش اللي تكسبليكي على بالك وشنو هما العقوبات داعيه. دونك باغ مي بروبر مويو نحوس قلت كيس كيف وشنو هو الدافع الجزائر اللي حابه دير دارها ما حابه تنفيستي. دونك elle sait faire dans certains domaines وعلى راحت الاماراتيين ودي فوا elle sait pas faire عندها دراهم بصح وعلى راحت الامارات c'est-à-dire vice versa dans les deux sens ما لقيت لهاش حل داكور. يعني quand tu essaies d'équilibrer هاد لا فورمول هادي si on peut schématiser يعني الناس اللي دارت الكيمياء تسي تيكيليبري ما كاش سوليسيون مليح سي tu peux pas عندك نقائص داكور. نعطيكم دي زيكزومبل. دوك لا سوسيتي مثلا لا اسنتيا لونسيانمون اسنتيا تاع الدخان والكبريت الجزائريه عطاوها لواحد الشيخ اماراتي في وقت بوتفليقه. دونك لا اسنتيا سيتي ان دي فلورون تاع لاندستري الجيريان. عندنا اون برودكسيون دو تابا كيما يقول لكم كاليتي امريكان سي سكون ابل لو تابا امريكان. وعندنا دو تابا ميم كوبا يعني على ليبوك في وقت بومدين عاونونا وفورماونا بور لا بلونطاسيون دو سو تابا امريكان. يعني عندنا ان تابا في الجزائر على باز ديكسيلونت كاليتي يعني لو برودوي دو باز ديكسيلونت كاليتي. تسالتي كانت الدور الجزائريين يستاهلوا التبغ داكو يستاهلوا التبغ. لا دوك يا هل ترى علاش يعني لو فيت دو لافوار دوني لهذا الاماراتي هذا يعني عطاوها له قال ارواح ما رونوفلا ماتيريال ما امبوشا بليس دو موند ما جاب لنا فالور اجوتي. قال ارواح هاك نتايا كيما يقول لك بوغ 20 طون ولا 30 طون نتايا هاك لا جيستيون تاع لايس نتايا وديريجي ودير لنا الدراهم. دوك الجيري ما رماسات لا فالور اجوتي لا ماتيريال جديد لا نوفيل تكنولوجي لا تسويق عالمي. لو كان جا هذا الاماراتي ونقولوا هذا الاماراتي عنده شركات تبغ عالميه امبلونتي في الموند والدخان باغ اكزومبل الريم تولي تلقاه يتباع في الامريك لاتين تلقاه يتباع في لاشين تلقاه يتباع في اوروبا تلقاه يتباع في الروس. يعني سوقوا ولا التسويق ولا سوسيتي الجيريان هذه ولات تنتج بلوس وانفستيسات بلوس ولينا يعني عندنا اون مارك دو تابا انترناسيونال. اللهم بالك on se dit effectivement j'aurais trouvé un paquet de cigarettes algériennes ما نعرفش نلقاها هنا في لا هولندا ولا في لا سويس قلت يا ويتباع في طابا هنايا بمعايير عالميه avec des normes internationales. يعني لو باكي بيان الباكاجينغ هذاك شبابيتو قلت يا باكي تاع ريم. بعد يقولوا لي وي باسكو هذاك يعني الاماراتي كي انفستي تو عنده دي فيليال في الانترناسيونال في التبغ وراهو يسوق يعني راهو كيما يقول لكم اللي اون تران دو فير دو ماركتينغ انترناسيونال للمنتوج الجزائري. نو قاعد الريم والافراز والهوغار يتباع في الجزائر لا ربح لا اونبوش بلوس لا والو او كونترير. يعني يو ميم دي ليسونسيمون في لا سوسيتي. نزيدو لي بور لي غران بور الجيريان لي غران بور الجيريان البور تاع الجي بور تاع بجايه لي غران بور الجيريا كيف عطاو لا جيستيون تاعهم concession 50-50 hein, sur 30 ans ou la 40 ans là où je me rappelle plus le chiffre. Est-ce que les ports ou des hubs internationaux ou développés ou هاد الاماراتيين جابوا دراهم للتكبير ويعني جابوا دي نوفيل غرو وجابوا un nouveau système de logistique وفورماو الناس وجابوا لنا du savoir faire؟ non. البور هذاك تاع جنجن كيما بناتو الحكومه الجزائريه بدراهمها قاعد كيف البورتا الجي كيما بناتو الحكومه الجزائريه قاعد كيف داكوغ. النقطه الثانيه هذه بلا ما ندخلوا في كاع لي ديتاي داكوغ. دونك نزيدو لي بروموسيون ايموبيليير سورتو في لي غروند فيل ومثلا سور لا كوت الجيريان ودي تري بوز بلاسمون الجيريان جاو شركات اماراتيه. كوم اكزومبل جا مع 100 مليون عطاو له قروض تاع مليار دولار وروح بني نعطيك مليار وروح بني دير بروموسيون. انا شخصيا ما نعرفو له في الباتيمون انايا
بلادي 2020 خاطيني كاع باتيمون ستركتور اندستريال نعرف داكوغ ستابيليتي دي ستركتور اندستريال ولا بصح باتيمون سيفيل هكذا برا ما نعرفش. تجي تعطيني مليار دولار تقول لي هاك انفستي في الباتيمون نوري لك. اعطيني مليار دولار جو في مونتوري سا va prendre du temps نلقى ايكيب اوتور دو موا اكسبير منا نلقى بون اركيتكت نلقى تري بون كونتابل اكسبير في اكسبير في يعني بلا بروموسيون ايموبيليير ولا الباتيمون نلقى لك دي كوميرسيون نلقى يعني جو في مي فير انتوري دون ايكيب تكنيك اكستريمون كومبيتونت نخلصهم يعني بارابور ا مليار سي ريان نخلصهم ونفرجك واش نبني لك نجيب لك دي بلان من شركات عالميه نروح للبرازيل نروح لامريكا نروح كندا الروس نجيب لك دي بلان تاع دي كيما يقول لكم دي كونستركسيون وندير لك اون بروموسيون تنخلع ومن بعد كي سكي ساجي en ce qui concerne le matériel ou l'avancement des chantiers راك تتبعوا منا. انا نعرف ناس ولاو بروموتور ايموبيلي في الجزائر اقسم بالله غير العادي العظيم غير كانوا يبصموا ما يعرفش يكتب اسمه حتى الناس وراولو ولادو وراولو حلبوه هذاك لو طون. يعني كي يكون عندك لي مويان عندك الدراهم واش كنا نحكيو ديبي قلت لكم عندك يعني في التجاره ولا انفستيسمون يا عندك لو سافوار فير يا عندك العط تو تونتور دو جون كي سافير ولا عندك لو سافوار فير وتدبر دراهم. يعني لي دو مويان بيرميت لاسونسيون ومالوزمون في الوقت اللي رانا فيه اللي عنده العط هو اللي يطلع بلو فيت كو هذاك اللي عنده لو سافوار فير سي نو تروف با لي فينونسمون. بون بريف نزيدو اون فا افونسي انكور. الكارثه وين راهي الكارثه الاكبر يعني بارابور ا نوتر ارمي ا نوتر شير ارمي ناسيونال اللي نحبوها كاع ونعزوها كونتريرمون اسكو الباديسيين النوفمبريين كانوا يقولوا لنا نوتر شير ارمي راحت شرات دي فييكول سومي لو يعني دي بلاندي اورو من شركه المانيه بنات دي كاميون ودي فييكول اندستريال من عند مرسيدس شرات مسدسات اوتوماتيكيه هذوك الكاراكال وما يشبه بنات دي درون وما يشبه يعني كاع هذا الماتيريال لور سومي لور. شكون الشركه اللي دارت الوساطه بيننا وبين الالمان؟ سي انكرويابل. هذيك درت لكم عليها اون فيديو لي بروميي زابوني يشوفوا درت لكم عليها فيديو يا تري لونطون ديجا قصرنا عليها يا براتيكمون اون اني. اكسبليكي لي انايا كيفاش مور الاستقلال تاعنا كانوا قياديين في الافلام تاعنا اللي تنفاو من بينهم حكيت لكم عليها في لا فيديو تاع بوسوف لو بروميير كيما يقول لكم باترون دي سيرفيس دو رونسينيمون الجيريان نهار اللي تنفى نهار اللي راح لفرنسا با كو فرنسا كان اونتر لا فرانس لا سويس و لا ريبوبليك تشيك تو كانوا دوز الجيريا كانوا يبيعوا لهم السلاح القطر وهاد الامارات هاد الدويلات هادوما وكانوا يبيعوا لهم السلاح كانوا هما باسكو علاه عندهم الكارني دادريس تاع لي فابريكون ولي فيليال ولي ترونسبورتور سبيسياليزي ومنا ويعرفوا السلاح كانوا يشروا دي زارما موندر كو ويبيعوا لهم باسكو علاه كانوا هذوك البلدان هذوك السعوديه ليبوك كانت تضغط باش ما يبيعوا لهمش الصهاينه كانوا يضغطوا باش هذوك الدويلات ما يتسلحوش قال لك اون سي جامي يدوروا علينا ضاغطين دونك يافي اوكان بي كي لي ديمارش يافي اوكان بي كي كرويا اون او يعني كانوا يقول لك هذوك ماشي انسينيفيون كانوا يسكنوا في الخيمه في هذاك الوقت. كان بوسوف حافظ بوسوف كان مارشون دارم اون بري دو سي بي لا كنا حنا نبيعوا لهم السلاح ماشي حنا صدق مين الدوله الجزائريه واحد انا الجزائري كان داير كراعو تما يبيع لهم سلاح. هذه ماشي الشهاده تاعي الشهاده تاع الناس اللي كانوا معاه كاين دي فيديو دي ليفر مكتوبين فيهم الحفيظ بوسوف وكاين واحد اخر قيادي واحد اخر قديم في الافلام كانت هذه خدمتهم هاد الدويلات يبيعوا لهم سلاح ماتيريال سلاح يديروا لهم لامبور اكسبور كانوا يجيبوا لهم ميم مواد يعني غذائيه اللي ما كانتش تكزيستي. كيفاش دار الزمان كما يقول لكم لا دوزيام ولا لا تروازيام بلو غروند ارمي في افريقيا كومبلي مور مصر وافريقيا لافريك دو سود تجوز pour la négociation des contrats ou le choix du matériel par une société كما يقول لكم de négociation émirati. كيفاش انت هذه اكسبليكي لي دوك انا بلا ما ندخل في الديتاي راكم فهمتوا نورمالمون لي بلوز انتيليجون فيكم فهمتوا
باسكو تروح عند الالماني تقول له هاك ونعطيك تشيبا وغونفلي الكونترا، الالماني ما يغونفليش الكونترا. الناس اللي خدمت مع الالماني نضمنها لكم امبوسيبل يغونفلي الكونترا. يفيقوا لك في المانيا باللي باسكو عندهم في المانيا عندهم ان سيستيم كيما يقول لكم ديفيرون، سي فيدرال وجينيرالمون كيما يقول لكم لي لوكاليتي ou les gouvernements fédéraux هذوك في المانيا sont extrêmement pointueux sur la paperasse, les factures ويعسوا، c'est-à-dire tout est surveillé. tout est surveillé. هذيك لا مارشانديز من اللي تخرج من اللوز من الماده الاوليه وهي متبوعه تخرج من المانيا بالشيفر بالضبط. داكور، c'est-à-dire عندهم une très grande souplesse ou une vitesse d'exécution من الماده الاوليه حتى اللي تخرج plus rapide que les autres pays. C'est pour ça qu'ils sont performants. Par contre العسا اللي aussi performante في المانيا، نضمن لك تبوجي تغلط. دونك الشركات الالمانيه مرسيدس هاد لي سوسيتي هادو يقول لك ما تشيبا. دونك كيفاش يديروا هما؟ كيفاش يديروا؟ يجوزوا من هاد لي سوسيتي ايكرون، ماشي سوسيتي ايكرون، زيكزيستو بيان في الامارات. يجوزوا من هاد الشركه، هاد الشركه هي تنيغوسي الكونترا داكور مع الالمان تقول لهم ادميتون نبيع لكم بور 2 مليار دو دولار داكور، يا با بروبليم، نبيع لك هاد الماتيريال وتخدموا سو ليسونس داكور. هاك الله يسهل عليك، نعطيك لا ليسونس بور 10 ans 20 ans 30 ans ولا جو سي. هذاك الاماراتي يدير فاتوره للجزائر باسكو بور لا بريستاسيون تاعو. في الامارات سي ان بارادي فيسكال، يعني لازم تحطوها في بالكم باللي هو كيما يقول لكم جنه جبائيه، بارادي فيسكال، يا غير ما تخلص والو. سورتو الشركه المعلم تاعها اماراتي لداخل انبوب ليتا سوتو سوفي داكور. ليتا اماراتي عنده اسيد مدخول بور سوتو سوفي، ما يسحقش الجبايه داكور خاوتنا. دونك هذاك الاماراتي قال شد السلعه هذه تشرات 2 مليار، نحسبها الجزائر 2 مليار 500. دونك في هذيك 500 هو متفاهم معاهم مونامو، يقولوا له نتايا دي 100 ولا دي 250 و 250 عطيها لي سيناتير الجيريان اللي سوا ديزون تفقدوا الماتيريال هذاك وقبلوا الكونترا داكور. سي كوم سا كو سا سو باس. وعلاه جازوا الاماراتيين؟ الجزائريين عندنا ديكسيلونت ريلاسيون مع المانيا، il y a aucun problème. عندنا الجزائريين يجي يعني ميتريز لا لونغ الموند que ça soit في القنصليات ولا دي الجيريان سور بلاس ولا دي الجيريان ما في الجزائر. كاين جزائريين يهضروا الالمانيه تري تري بيان، يقدر ينيغوسي كونترا عنده une souplesse de maîtrise de langue يعني de telle sorte qui lui permet يعني de négocier des contrats. Ça marche. عندنا d'excellentes relations مع الروس، عندنا d'excellentes relations مع la République tchèque. La République tchèque مثلا في المسدسات الاوتوماتيكيه لي بيستولي سيمي اوتوماتيك سون اكستريمومون كالي. يقدر ميم على كارت يديسيني لك على كارت، تقول له هاك لو بوا اللي نسحقوه، هاي الماتيريو كومبوزيت اللي نسحقهم، هاو لو كيما يقول لكم لو ميليمتراج دو كانون، هاو يعني واش نسحق السلاح هذا يخدم في الرمل ولا يخدم في الماء ولا. لي تشيك سون تري تري كونو، كانوا يديزينيو يديزايني دي زارم بور لي مارك على ليبوك كيما لو غير غلوك وهاد الماركات هذوك كبار. من بعد هذوك ولاو يخدموا بور لو ار اس اس، بعدك تخدموا ميم يزون اكزيكوتي ميم بور دي سوسيتي امريكان معروفين، تقدروا تشوفوا في انترنت وحدكم. وعلاه ما رحناش عند تشيك اللي عندنا معاهم دي تري بون ريلاسيون؟ قال هاو كاي دي شارج، رسم لي كابوس نشري عليك لا ليسونس يخدموا لك وتتقام لك بوكو موان شير. و اون بليس لي بيرفورمون تاع الكارات كان هذا راهم يولوا كارثيه. ابارامون يا ميم دي فيديو دو ديسپونيبل. مرسيدس كيف تروح تهضر مع مرسيدس، تهضر مع مرسيدس صار لها كيما لو ريبريزونطون ليغال تاع مرسيدس لي فييكول توريستيك في الجزائر. راح الجزائري هذا شبه اسمها لا سوسيتي هذيك، راح لالمان لو سياج تاع مرسيدس، قال حبيت نولي الممثل الرسمي تاعكم وحبيت نوليها اون فونكسيون دو سكو تو دوموند تو دوموند دو بيي. تقول له حبيت نبني مصنع يقول لك يا حط تشوف ما نشاف انا جبي بودي بيتي، يقول لك حط 1 مليار 5 سور لا طابل هنايا، غادي ندير لك اوزين نعطيك مصنع تكوفري له نتايا les invendus, تكوفري له نتايا لو مونك ا غاني، تكوفري له tu lui couvres tous ses frais وتضمن له ربح دافونس نتاع عام ولا عامين. يعطيك دير مصنع ميم il va pas donner la dernière technologie بصح يعطيك دير مصنع تخدم بالك لي كلاس في الجزائر، تخدم واش تحب دراهم تو ساشيت، تدخل في الاسهم بالك يقول لك يا خويا جيب 10 مليار دولار دخل في الاسهم تاعنا وغدوه نعطيو لك تولي تخدم لي كاميون تولي تخدم لي زومبيرونس.
C'est du gagnant-gagnant sur du très très long terme. تصوتي وحده تروح للوسيط. الشركه نزيدوا شركه اماراتيه elle s'occupe de الوساطه. عطاو لها écoutez bien l'exclusivité. عطاو لها l'exclusivité نتاع l'importation des céréales en Algérie. C'est-à-dire لا حبه قمح لا حبه شعير لا toutes les céréales يدخلوا. Que ça soit من الروس, que ça soit من الكندا, que ça soit من فرنسا, que ça soit d'où vous voulez. حنا surtout من فرنسا. لازم l'exclusivité, c'est-à-dire لازم الوايسي والشركات الجزائريه ولا لي سوسيتي بريفي الجيريين يجوزوا من هاد الشركه وهي تكوموندي. سي ال كي باس كوموند. شوف ما نعرفوش نهضروا حنا مع فرنسا اللي دوبوي الاستقلال, ماشي اللي دوبوي الاستقلال, من الثمانينات وحنا نابورتيو عليهم القمح. وعلاه في 2010 تعطي له نتايا l'exclusivité باش ينيغوسي بلاصه؟ ما تعرفش تهضر مع فرنسا, ما تعرفش تهضر مع الروس وسي نجيبوا القمح من عندهم. كيفاش ما عندناش علاقات حنا جيده مع الروس؟ شكون اللي عنده احسن علاقات مع الروس, حنا ولا الاماراتيين؟ الله يجازيكم, ريبونديو لي. دونك توت سي زانومالي هادو فون كو فهمنا الفيلم, فهمنا باللي وعلاه يجوزوا باش يغونفلي ويدوا الدراهم. هذا ما كان. ويا البوديسيين النوفمبريين عندكم اكسبليكاسيون. و جو سي كو vous êtes pas au niveau et vous êtes pas capable d'apporter une explication. تبعوا هذا الفيديو وخموا مع عقلكم. J'espère que cette vidéo a transmis un message clair, sain et net aux abonnés ou aux gens de passage. ونقول لكم الله يحفظ بلادنا وتري بيانتو ان شاء الله. والسلام عليكم.